يعني لا، مش قادر اعبر عن شعوري وسعادتي بفرحتي ان انا جيت المكان الجميل ده، واللي انا شفت فيه حاجات ما شاء الله. يعني ربنا يكرمكم، عندكم شيء جميل، انتاج رائع، شغل رائع. بالنسبة لشعوري بصراحة هو شعور كويس إن أنا أزور المنتج، أزور المصنع بالمنتج اللي أنا بروجه في السوق عندي في الكويت. وأنا بصفتي إن أنا بياع وبحتك بالعملاء يعني، بقيم المنتج إن هو ممتاز. وبصراحة لما جيت شفت على الحقيقة يعني المنتج وإزاي بيتصنع وإزاي بيتعمل له اختبارات، اتأكدت أكتر إن المنتج جودته عالية يعني. فدي حاجة كويسة خالص إن أنا جيت زرت وشفت بنفسي الوضع على الطبيعة. بالنسبة للمصانع اللي شفناها والماكينات دي اتفاجأنا بها، فنقنع الشركات والزباين بالمنتج ونزيد المبيعات إن شاء الله فيه. صنبا واحدة من أكبر الشركات اللي شفتها في حياتي، واحدة من أقواهم كمان. صنبا فعلا تحس إنها عيلة كبيرة وأنت موجود جواها. صنبا شريك نجاح للشركة اللي أنا جاي منها اللي هي شركة القطامي. صنبا فعلا موطني. أول حاجة طبعا أنا ما كنتش متخيل قبل ما نيجي هنا تركيا ونزور مصنع صنبا إن هو ممكن يكون بالحجم ده أو بالكفاءة دي. الحقيقة كلنا ذهلنا أول ما وصلنا المصنع، شفنا حجم الإنتاج، المساحة بتاعة المصنع، الكفاءة، التكنولوجيا اللي موجودة داخل المصنع. وانا سعيد ان انا في عندكم في مصنعكم صنبا وفي تركيا.